شوف معايا شوف. ما شاء الله تبارك الرحمن. وشكرا للجمهور الهلال السعودي على هذا الاستقبال الاسطوري، الاستقبال الكبير اللي داروا البطل ديالنا ياسين بونو بعد العوده ديالو للفريق ديالو اللي هو الهلال السعودي. فشكرا لهم مره اخرى الاخوان. وكيف ما شفتوا معايا ما درت شي فيديو، ما بغيتش نهضر على النهائي ديال كاس افريقيا اللي والشوهه اللي داروا اللاعبين والمدرب السنغالي الاخوان. ما بغيتش نهضر على هذا الشيء هذا. يكفيني غنقول لكم حاجه وحده، داروا التصرف صبياني ديال البراهش، بحال داك البرهوش اللي كيبغي واحد الحاجه وكيبقى ما عنده جهد عليها وكيبقى يبكي ويزاو وكيبقى يتمرغ في الارض، في الاخر كيديروا له خاطره. هادشي اللي وقع. التبرهيش اخوتي، وداو واحد اللقب اللي ما كيستاهلوش وداوه غير بالبكا والشكا وصافي. يعني هادشي بخلاصه الاخوان بلا ما نطولوا الهضره فيه. وغادي ندوزو للحلقه ديال اليوم اللي غادي نشوفوا فيها الاعلام الجزائري كيبكي وكيشكي على العقوبات اللي تفرضات عليها الاخوان بسبب المباراه ديالو ضد المنتخب النيجيري الاخوان، وداكشي اللي داروا الحكام وداك الروينه اللي داروا حتى هما. فهذه هي البساله والتبرهيش بالرجوله الاخوان. المهم لما نطول عليكم ونخليكم تشوفوا الاعلام الجزائري شنو قال على هاد العقوبات اللي نزلت على المنتخب الجزائري. ما تنساوناش بلي لايك لي كومونتير، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي كيشوفوني لاول مره ينزلوا ويشاركوا في زر الجرس باش يوصلوا كاع جديد ديالي الاخوان. ونخليكم تشوفوا الفيديو على بركه الله. أسوأ قارة في هذا العالم. تخيل معي أنه بعد فشل كل المخططات، بعد أن حاولوا أن تتوج المغرب وأقصوا المنتخب الجزائري وحاولوا بكل الطرق القذرة أن يضروا بكل المنتخبات الأخرى وأولها المنتخب الجزائري، الآن عقوبات لبلغالي ولزيدان بعد الأحداث التي ربما تلت المباراة. والأحداث هذه تحدثنا عليها وقلنا بأنه عندما يكون محافظ اللقاء يكتب ما يريد ويجرد ما يريد حول المنتخب الجزائري، فالنهاية ستكون بعقوبات للمنتخب. والحل هو الذهاب للطاس، الحل هو ربما تقديم شكوى بهذا الاتحاد القاري الكارثي الذي لا يمثل ربما كرة القدم ولا يمثل أي رياضة. وبالتالي كان متوقع، أنا كي نقول لك محافظ اللقاء يضرب رابور يتحدث على ربما ما يتخيله، ولا يتحدث عن الظلم التحكيمي ولا يتحدث عن أمور أخرى، يتحدث فقط عن ما يراه وما يريد أن يراه. فالعقوبة تكون لزيدان بمباراتين، أيضا لبلغالي ب4 مباريات منها مباراتين نافذتين وغرامة مالية. والكارثة الكبرى أنه بعد هذه التفاصيل سنرى أمورا أخرى، سنرى تجاوزات أخرى. لو ربما تعاود تولي لهم يريدون حتى معاقبة المنتخب الجزائري، يريدون حتى إخراجه من هذه القارة، بل يريدون نزع تماما اسم الجزائر. لا نعلم لماذا، لكن الأهم أنهم يريدون المضرة فقط للمنتخب. الله أكبر، عقوبات صادمة تاريخية في حق الجزائر والمنتخب الجزائري واللاعبين والاتحادية الجزائرية لكرة القدم. صدقوني في حياتي نتبع بالون ما شفتش عقوبات فاسدة ظالمة كما هذه في حق منتخب ولا لاعبين ولا اتحادية. والمشكل يا سبحان الله، المشكل العقوبات جاءت بعد مباراة فاضحة، تحكيم فاضح بين الجزائر ونيجيريا. تخيلوا العقوبات اليوم اللي نشرتها دوك الاتحادية الجزائرية لكرة القدم عبر موقعها الرسمي. عقوبات من الاتحاد الإفريقي لكرة القدم، هيئة مختطفة، هيئة فاضحة، هيئة قول عليها ما شئت، بقيادة فوزي لقجع رئيس الجامعة المغربية لكرة القدم الذي يعيث فسادا فيها. تقول لي شكون دار العقوبات؟ باينه شكون دار العقوبات، باينه شكون دار هذه العقوبات. نروح لكم، كاين دو جوار تاع ليكيب ناسيونال تعاقبوا، واحد ما يلعبش 2 ماتش وواحد ما يلعبش 4 ماتش. 4 ماتش. الاول لوكا زيدان معاقب بزوج مباريات، سوف يعني المباريات اللي راح يغيبهم في تصفيات كأس إفريقيا 2027. لو كان ماذا بهم تاني يعاقبوا المنتخب في كأس العالم معاقبوه. لو كان قدروا لو كان عندهم البوفوار والقانون معاهم ينحيونا حتى من كأس العالم، ينحيونا حتى من كأس العالم، يثأروا منا حتى بهذه الطريقة. نكمل لكم، لوكا زيدان ضربوه ب2 ماتش ما يلعبش تصفيات 2027. رفيق بالغالي الصدمة، رفيق بالغالي دار بيان يا جماعة بالله عليكم. قال راح تنخمس مع الاربيت، وقلت له علاش ما حبيتش تخمس مع لي جوار؟ يا سبحان الله، ماذا يحدث؟
لهذه الدرجة الفساد، ولينا كل يوم نهضروا على الفساد، نسينا كرة القدم، نسينا التكتيك، نسينا التصريحات النقية، ولينا نهضروا غير على الفساد بهذه الطريقة. سمحوا لي إن فعلت، إن صدمت، إن دهشت، قل واش حبيت. ما نقدرش نهضر بفاصون واحدة أخرى. أنا كي قريت البيان في الاتحادية الجزائرية لكرة القدم خلعت وتيقنت أنه هاد الناس ما راحش تسلك معهم على خير، ما راحش تسلك على خير فيما يخص المنتخب الوطني الجزائري. نكمل لكم. رفيق بالغالي 4 لي ماتش راح يخمس برك مع الاربيت، 4 ماتش لقاو له سبه، والناس هذيك اللي كانت تفيلمي في لي فيستيار فهمتوا دوك علاش كانت تفيلمي وجبدوا تليفونات الناس سيفيل. هاي علاش 4 لي ماتش راح منهم زود سورسي. هذا رفيق بالغالي 4 زود سورسي ابليكابل اوز إليميناتوار دو لا كان 2027 في تصفيات كاس افريقيا 2027. هنا نروحوا لكم دوكا مازال ما حبوش يحبسوا، مازال لا فيدراسيون الجيريان دو فوتبول لافاف الاتحاد الجزائري لكرة القدم عقوبة اموند 5000 دولار pour conduite incorrecte de l'équipe nationale. وراهي لا كوندويت انكوريكت، وراهم العقوبات اللي لازم صح ديروهم على لقجع، على موتسيبي، الهيئة الفاسدة، الحكام الفاسدين، كامل عثتوا فسادا في اقذر كأس افريقيا في التاريخ. وبعد تشوف المنتخب تاعك يتعاقب بهذه الطريقة. سبحان الله سبحان الله. لازم كامل نوقفوا الآن مع الجزائر. هذا هو الوقت اللي لازم نوقفوا فيه مع المنتخب الوطني الجزائري. 5000 دولار قال لك كوندويت انكوريكت تاع ليكيب ناسيونال، قال لك 5 جوار داو كارطون جون، هذا عطاو لهم عليها 5000 دولار. قال لك فيولاسيون تاع الارتيكل 130 كذا وكذا. نروحوا عقوبة واحدة أخرى من الكاف للاتحاد الجزائري، شحال 25000 دولار علاه en raison de comportement inapproprié de certains joueurs officiels بعد الماتش. قال لك سيرتان جوار وبعض الاطراف في الكرسي احتياط المنتخب الوطني الجزائري 25000 دولار، زيد لها 5000 دولار، زيد لها 4 لي ماتش تاع بالغالي، زيد لها 2 لي ماتش تاع لوكا زيدان، زيد 5000 دولار واحده اخرى. لافاف على جال اللي في ميجان وما تلقوهمش، قال لك 5000 دولار زيد روح معليش. 5000 دولار واحده اخرى. قال لك لي سيبورتور تيراو، باش تيراو لي سيبورتور. ودوك تزيد نقول لكم واحد العقوبه صادمه هي اللي راح تصدمكم تاع الصح. السبه تاعها غريبه جدا، والسبه تاعها هذيك هي انا نشوفها السبه اللي على جالها داروا كاع هذه العقوبات للمنتخب الوطني الجزائري. قلت لكم 5000 على في ميجان، زادوا لهم 5000 واحده اخرى. قال لك تيراو وما نعرفوش تيراو. قال لك 10000 دولار واحده اخرى، مازلنا طالعين 5000 25000 5000 و5000 ودوك 10000 علاه نون ريسبي دي ميزور دو سيكوريتي. واش من لي ميزور سيكوريتي؟ بالله عليكم ماذا يحدث؟ واش هذه العقوبات؟ زيد لكم اكبر عقوبه ماليه، اكبر فاتت ال 10000 وفاتت ال 25 وفاتت ال 5000 هذه اللي داوها 3 فوا. زيد واحده اخرى 50000 دولار geste offensant et abusif affichage de billets de banque. سيبورتور كي دار هاك، لي سيبورتور كي داروا هكذا دراهم في لي تريبين، هذا سيبورتور روحوا عاقبوه، روحوا لدارهم زيدوا عاقبوه. سيبورتور قال الحق غير معقول وغير مقبول تماما. واش راهو صاري؟ لازم ركور، لازم الان الاتحاد الجزائري لكرة القدم يعاود يضرب من جهته، لازم الاتحاد الجزائري لكرة القدم ما يسكتش على هذه المهزله اللي راهي صاريه، مهزله كبيره. قال لك 50000 دولار جاست اوفونسون اي ابوزيف، داروا زوج بين قوسين افيشاج دو بيي دو بانك كومي باغ سيبورتور داروا دراهم هاك. جوار تاع مصر كي دار هاك، جوار تاع مصر بعد المباراه تاعهم مع السنغال كي دار هاك. وراهي هذا سيبورتور عبر بطريقته الخاصه، فأروا من الجزائر بطريقه مخزيه، فأروا من المنتخب بطريقه مخزيه. هذه تاع لي سيبورتور كي داروا هكذا 50000 دولار. هنا تفهم كلش، تفهم واش صرا، تفهم المكيده، تفهم المهزله، تفهم الفضيحه هذه اللي خلاص ما ولاتش كاف، هذه ما ولاتش اتحاد افريقي لكره القدم. سبحان الله، ما ولاتش اتحاد افريقي لكره القدم. 50000 زيد لهم 10 60000، زيد لهم 5000 وال5000 70000، هذه 70000 زيدوا نروحوا من شحال واحد زيد لهم 25000، راهي 100000 دولار، 100000 دولار عقوبه للفاف. زيد 4 لي ماتش لرفيق بالغالي وزوج لي ماتش لوكا زيدان.
والناس اللي كانت تضارب على المنشفه ما تعاقبوهمش، الناس اللي سرقوا الجارديان تاع نيجيريا المنشفه ما تعاقبوهمش، الناس اللي كانوا يتضاربوا باش يدوا منشفه تاع جارديان وينحوها لهم لي بوا والاكسيون تتلعبوا هما يتضاربوا ما تعاقبوهمش، ما شفتوهمش؟ هذوك ما يتعاقبوش، ما داروا والو، ما داروا والو. والاربيتر عيسى صاي اللي بعثتوه صاحب الكوارث والمهازل والفضائح الاخلاقيه اللي راكم تستروا عليه، وبالمقابل تبيضوا له الدوسي تاعو، وبالمقابل خرج الجزائر من الكارت فينال وظلمهم وذبحهم، هذاك عادي نورمال، عطيتوا له دراهم، هذاك عطيتوا له دراهم. بالله عليكم ماذا يحدث؟ ماذا يحدث؟ هادو كامل نورمال، الحكام اللي ذبحونا نورمال، بيير اتشو غيزلان اللي ولا بطل نورمال، عيسى سي ولا بطل نورمال، جون جاك ندالا نورمال. القضايا الفاسده تاعكم تاع اكتوبر اللي فات والفيرون كي جبتوا له دواسه باش تشدوه من اليد اللي توجعوه ودرتوا له الشونطاج، هذيك واحد ما يهضر عليها. هنا راني نشوف انا فضائح. لا يجب على الاتحاد الجزائري لكرة القدم السكوت تماما على هذه الأمور، السكوت تماما. والفاف في البيان تاعها واش كتبت مع الاخر؟ نقراو دوك البيان تاع الفاف واش كتبوا فيه مع الاخر. بطبيعة الحال البيان تاع الفاف يقول: بعد هذه الإجراءات المباشرة الاتحاد الجزائري لكرة القدم دار ركور بما يسمح له القانون بطبيعة الحال. ونددت الاتحادية الجزائرية لكرة القدم للفاف لكرة القدم، نددت بهذه العقوبات الشديدة والمجحفة في حق المنتخب الوطني الجزائري واللاعبين. والكاف أكدت، الفاف عفوا، أكدت أنها ستدافع على حق المنتخب الوطني الجزائري وكرة القدم الجزائرية بكل قوة وبكل الطرق القانونية التي تتيحها الاتحادية الدولية لكرة القدم. فضيحة، سمحوا لي معذرة، فضيحة. كامل الفضائح اللي شفنا، كامل الأمور اللي صراو، كامل الأمور اللي ما عندهم حتى معنى، كامل الأمور اللي شفناهم والتشويش وضرب استقرار المنتخب الوطني الجزائري، ومن بعد تزيد تشوف عقوبات كما هذه. يعني ما كفتهمش الفضائح، التحيز التحكيمي، حبوا يطلعوا المنتخب المغربي يعطوا له كوب دافريك بالسيف، فوزي لقجع اللي اختطف الكاف، حبسوها غلقوا الكاف، سي بون، ديروا فيرون، ديروا هذوك المسؤولين تاع الكونغو، ديروهم حكموهم كاع من اليد اللي توجعهم بفضائح بملفات ثقيله وراهم يديروا. هذا ثأر، انا ما نسميهاش، اعطوا لي عنوان، هذا ثأر عيني عينك بطرق غير اخلاقيه فاضحه من الجزائر. رفيق بالغالي واش دار؟ رفيق بالغالي جاي يجري يخبس مع الاخر، قال له علاش ما خمسش مع لي جوار؟ هذا واحد. لوكا زيدان بروفوكاه لنيجيريا كانوا نورمال في هذيك المباراه، هما اللي بروفوكاو لي جوار تاعنا، نيجيريا هما اللي بروفوكاو لي جوار تاع ليكيب ناسيونال، ما يرد لهمش. وصلنا لنهايه ديال الفيديو الاخوان، كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على الدعم، شكرا لكم من القلب الاخوان ديالي، وشعارنا الدائم الله الوطن الملك. تهلاو لي في راسكم، نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.